السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها المتتبع الكريم والمتتبعات الكريمة، حياكم الله جميعا بتحية الإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فهذا الفيديو أريد نقول ما أريد قوله. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى أعطانا عدة مزايا وعدة كذا أو عدة نعم، لكن لم نحافظ عليها. نحن في فصل الصيف والحرارة المفرطة، كاين البحر وما أدراك ما البحر. مزيان كنمشيو للبحر كنقضيو استجمام في البحر، ولكن مع الأسف كشي ديال الأزبال بين قوسين كنرميوها حدا البحر. في البحر هنا ما كتبقاش شواطئ نظيفة، بلا ما نحتاج نقول النظافة من الإيمان، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النظافة من الإيمان والأوساخ من الشيطان. إذا علاش أنا من نمشي للبحر مزيان نمشي للبحر، ماشي نمشي نرتاح شوية من التعب من الإرهاق كذا، ولكن على الأقل تليت راه كاين بلاصة القمامات عادي، نمشي نحط داكشي في بلاصة القمامة أو في القمامة ونرجع نجلس تحت الآخر ديالي، تحت داكشي ديال المكان اللي أنا جالس فيه. ونتمنى إن شاء الله الرسالة توصل للجميع. واخا أنا البحر زوين، لكن أنا ما كنمشيوش نظرا. نتمنى إخوان كاملين، سواء اللي معايا هنا في القناة أو ما معاياش، توصلوا هذه الرسالة هذه، لأن البحر حاجة غالية نفيسة، ما خصناش نتكفسوا عليه. لأن البحر كنتم عارفين البحر شي حاجة ما خصناش نرميو فيه الأزبال، نفايات. نتمنى من الله إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وهذا الفيديو نتمنى إن شاء الله يتبارطاجا على حد قدر المستطاع طبعا. واللي ما تابوناش يتابونا، جيم بارطاجي فيسبوك، انستغرام، واتساب. وإلى فيديو قادم إن شاء الله تعالى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.